قالوا عن هذا الاسم أنه يجمع كل الأسماء الحسنى. أنت لو تأملت في الأسماء الحسنى تجد أنها تدور حول أمرين: إما أسماء تنفي عن الله النقص، أو أسماء تثبت لله الكمالات. هذا الاسم جمع كل دوت، فأثبت لله جميع الكمالات ونفى عن الله جميع أنواع النقص، لذلك اعتبروه بعضهم هو اسم الله الأعظم، ذو الجلال والإكرام. ذو الجلال الذي تنزه عن كل نقص وعيب، والإكرام الذي جمع كل المحاسن والمحامد، فهو سبحانه وتعالى ذو الجلال والإكرام. قالوا عن ذي الجلال أنه المستحق للتعظيم والإجلال، المستحق لكل أنواع التعظيم والإجلال. وقيل عن ذي الجلال أنه المنزه عن كل نقص وعيب. أنت عارف لما واحد تحب تنزهه عن شيء تقول أنا أجلك عن ذلك، أجلك عن ذلك، يعني أنزهك أن يكون فيك هذا العيب والنقص. فذي الجلال هو الذي تنزه عن كل عيب ونقص، ذي الجلال الذي يستحق التمجيد والتعظيم والتوقير. والإكرام هو حسن الإنعام، وهناك فرق بين الإكرام والإنعام، فليس كل إنعام إكرام، فإن الله سبحانه وتعالى قد ينعم على عبد لكن لا يكرمه، بمعنى ينعم عليه استدراجا، يفتح له من الدنيا، يفتح له باب رزق، يفتح له باب كذا وكذا، ولكنه يستدرجه حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فليس كل إنعام إكرام. وأما ذو الإكرام هو الذي إذا حين ينعم يكرم، وهذا يكون لعبده الطائع المؤمن. فالله سبحانه وتعالى قد يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولكن لا يعطي الآخرة إلا لمن يحب. فمن أكرمه الله فإنه يجعل هذه النعمة في مرضاته، ويجعلها تستعمل في طاعته سبحانه وتعالى. ذو الجلال والإكرام الاسمين دول جمعوا مقامين مهمين من مقامات القلوب، جمعوا مقام الخوف ومقام الرجاء. ذو الجلال يحسسك بالمهابة، يحسسك بالخوف، يحسسك بالتعظيم. الإكرام يحسسك بالرجاء والحب وحسن التفويض والتوكل على الله سبحانه وتعالى. تعلمون أنفع شيء للعبد حاجتين، حاجتين لو حصلهم في حياته فقد نفعه الله سبحانه وتعالى بهذا العلم: أن يعرف ربه